Des vidéos. Parce que ça fait un garrot, ça. Ça y est. إلا ما قدتنيش ولا لا لا لا. صباح الخير، صباح الحمد لله لاباس. والله هيا. الحمد لله. نشكرك على لا مزيان، التبرع. الواجب تاعنا واش تقول كيما نمدوه نعاودو واش تقول للزبائن باش يجوا يتبرعوا ان شاء ان الله؟ شاء الله يكونوا هنايا، وانا على بالي باللي غادي يجوا يديروا كيما درت انا. لا شيء صدقه هذه. شكرا، بارك الله. كاين maladie chronique هكا، كاين à part الوالد attention كيما كاع كيما. حنا رايحين ندير لهم respirateur. واه راهم الناس تا كاين اللي وحدين تبرعوا بصح. راك جاي تتبرع الدم، اش تقول للزملاء تاعك؟ نقول لهم هذه مبادرة حسنة، والدم إذا واحد يتبرع بالدم خاطر هذه تدخل في إطار الإنسانية، إطار باش نعاون les hôpitaux ولا السلك الصحي. نشكركم على الاستضافة. هذه شوف مع كاين direct.